جوج قطع ارضية top location. اليوم جيناكم بجوج عروض اللي قليل بحالهم في السوق، ممتازين وفي مواقع استراتيجية لا بأس بها وبوضعيه قانونية واضحه. عندهم المحافظه، يعني الا شريتي كتعرف اش كتشري وانت مرتاح. السلام عليكم متتبعينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. ونبداو القطعة الاولى مشاهدينا الكرام، كتجمعوا فيها ثلاثة ديال النقاط اللي كيميزوها. النقطة الاولى الموقع الممتاز اللي هو استراتيجي نظرا للقرب ديالو من مراكش. ثانيا البنية التحتية، الماء والضوء والطريق، بحال هاد المسائل كينقصوا عليك بزاف د المصاريف والطلوع والهبوط الى اخره. النقطة الثالثة الوثائق القانونية، عندها المحافظة والمساحة اللي كتعطيك الحرية انك تبني وتخطط لمشروعك المستقبلي على راحتك. اما بالنسبة للموقع مشاهدينا الكرام فهو على طريق سيدي رحال. هاد الارض جات على الطريق ديال سيدي رحال، بعيدة على مراكش ب 26 كيلومتر فقط. وهاد النوع ديال المواقع كيكون كما كتعرفوا شي حاجة perfect، اللي باغي يدير projet فلاحي او دار سكنية، فيلا، او حتى يستثمر ويعاود يبيع في المستقبل. اذا اللي مهتم بهاد الارض هادي الرقم ديال مولاها هو 06 55 52 49 86، 06 55 52 49 86. الثمن ديالها 70 مليون، قابل شوية ديال التفاوض، اتصلوا ويكون خير ان شاء الله. نذكركم مشاهدينا الكرام، اللي عنده شي ارض او شي فيرما او شي مشروع كبير وبغى يبيعو، ما عليه غير يتصل بالرقم ديال القناة، ومرحبا والف مرحبا. حنا رهن الاشارة ديال المتتبعين ديالنا طيلة ايام الاسبوع. الرقم ديالنا هو 07 13 08 78 30، اللي ديما كتلقاوه في الاول ديال الفيديو او في الاخير، وكنديروه حتى في الوصف ديال الفيديو. ندوزو للقطعه الثانية مشاهدينا الكرام. القطعة الثانية ارض فلاحية للبيع حتى هي، عندنا فيها جوج ديال الهكتارات و250 متر مربع. نظرا للموقع ديالها الاستراتيجي واللي قريب بزاف من كل الخدمات تقريبا، جات على الارض الكودرون مباشرة، يعني ما عندها لا piste لا والو، منك للكودرون الوصول ساهل، easy access، ومناسبة للناس اللي باغيين مشروع تجاري او فلاحي او حتى investissement على المدى البعيد. والوضعية القانونية ديالها مشاهدينا الكرام، الارض في طور التحفيظ، يعني عندها مطلب بالمحافظة، وهذا معناه ان الوثائق ديالها واضحة والمساطير ماشية في طريقها القانوني، وهذا الشيء كيخلي عملية البيع والشراء كتكون سهلة ان شاء الله وثيقة. اما بالنسبة للتجهيزات، الماء والضوء موجودين، وجات حدا الفيلاج وحداها السوق الاسبوعي، وهذا الشيء مهم بزاف لاي مشروع، وكيختصر عليك المصاريف كبيرة في البداية ديال المشروع ديالك. كل شيء واضح، فهذه هي الفرصة اللي ما خصكش تفوتها. الا كنتي كتقلب على ارض مساحة كبيرة وموقع استراتيجي، تجهيزات واجدة قانونيا. بالنسبة للتواصل والاستفسار حول هذه الارض، الرقم ديال مولاها 06 19 80 53 33، 06 19 80 53 33. الثمن كيقول 140 مليون، قابله للنقاش. الموقع ديالها مشاهدينا الكرام جات في سيدي بطاش بين سيدي يحيى وبن سليمان، ضواحي الرباط. واحد الملاحظة مشاهدينا الاعزاء، حنا ما كنحددوش الثمن ديال حتى شي ارض، البائع هو اللي كيقول الثمن وهو اللي عارف اش كتسوى القيمة ديال الارض ديالو او الفيرما ديالو او الفيلا والمناطق اللي حداه. وشنو داير الثمن تما عندهم. حنا كنعطيو الارقام ديال مواليهم وكندعيو لكم بالتيسير مشاهدينا الكرام، والله يسخر للجميع. الى وصلتوا معنا لحد لهنا نذكركم مشاهدينا الكرام ديروا abonner للقناة اللي باقي ما تابوناش، و j'aime الفيديو، ومرحبا بالتعليقات والتساؤلات ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله بحوله وقوته.